بعد ما رحت على الجامعة. رجعتي بسرعة. طيب فشلت فشلت، اللي مش عم تفكر. مش فاهم عن شو عم تحكي يا ماما. طبعا تجاهل تجاهل، لانه ما في شيء بيعنيك. منى بكفي، حاج تتعبي نفسك. تركني، انت اللي هيئت كل شيء، انت السبب بكل اللي عم بيصير لإلي ولاختي وكل الناس حولي هون. طيب ما دمت انا سبب الخراب. نعم انت سبب الخراب، انت اللي بتسلع الخراب، هيدي هي الكلمة. شفتي انك تحتاجي لألفاظي حتى تعبري عن أفكارك؟ ألفاظك اللعينة المشؤومة. حضرتك ظهرتي لوحدك من الصبح. نعم ظهرت وحدي، والظهر رجعت ما لقيتك. انتظرتك حتى نتغدى سوا، لكن حضرتك ما جيتي. وهلا رح تصير الساعة 7، بقي ربع ساعة من الوقت لأوصل للجامعة. على الظهر جيت ما لقيتك، انتظرت ما جيت. يا لطيف، بتحبني بتحترمني، ما بتقدر تاكل بلاي، بتنتابك الهواجس بغيابي، لكنك كنت عارف. قول انك عارف وين كنت. نعم نعم بعرف وين كنت. اذا بتقر انك عارف، ليش ما رحت معي؟ لوين؟ لوين؟ يا ساتر، ما هلا اعترفت انك كنت عارف؟ صحيح بعرف انك رح تدوري على اختك. ما بتعرف وين؟ طبعا لا، كيف بدي اعرف؟ بتقدر تنكر، بس معقول انت يلي ما بيفوتك شيء من حياتي ولا حياة اختي لينا ولا امي تدعي هلا؟ لا تقرب يا كريم، لا تحاول. ليش بدي اقرب؟ شو بدي احاول؟ كذبة جديدة يا عزيزي. شي بضحك والله يا منى. أنا اللي ظهرت لوحدي من الصبح بدون ما أترك خبر عن مكاني. أنا المطلوب مني إني برر الغياب لزوجتي ولا؟ لا بالطبع أنا، بس افتكرتك إنك كنت عارف وين أنا. وين؟ بالجبل يا كريم، بالقصر المسحور، عند الساحرة العجوز الخطيرة الفظيعة خالتي. شو بك؟ ما بدك تسألني؟ عن شو؟ إذا كنت شفت لينا وشو صار حديث بيناتنا ولا بتعرف النتيجة سلف. سمعت إنك فشلتي. مين قال لك إني فشلت؟ أنت هلا ساعة ما وصلتي. فشلتي فشلتي وجاية تصبي غضبك على راسي أنا، كأني أنا المسؤول دائما، أنا اللي جريت الخراب عليكي وعلى العيلة. نعم فشلت، ما كان لازم شوف الساحرة، من 10 سنين ما شفتها، ما رحت لعندها ولا مرة. من 10 سنين ما شفت الحرش الأسود ولا القصر الأصفر. صوت سيارتها؟ هلا وقفت. لا تخافي، لا تخافي حبيبتي، لا تخافي. من 10 سنين ما شفت اختك ولا مرة. ما قلت لك يا خالتي انه منى عم تلاحقني؟ هي وحدة بتعرف اني انا هون. صحيح صحيح يا بنتي صحيح، ولكن شو العمل هلا؟ ما قلت لك ما راح يتركوني وحدي، ما راح يتركوني. صعب عليهم يعرفوا انك مخبية عني. ما حدا بيعرف ويني انا غيره هو. ما تنسي اختك منى كمان. نسيتي كم مرة كنت تهربي من البيت وتلتجي لهون؟ صحيح. كانت منى وحدة اللي تجي وترجعك للبيت. صحيح كنت رح اني. اسمعي يا خالتي، عم تعلن عن وصولها يا خالتي، دخيلك. اهلا وسهلا فيها رغم كل شيء. خالتي اجتني فكرة، رح اتخبى بالاوضة الفوقانية. ليش يا حبيبتي؟ وهلا اذا اجت منى انكر وجودي عنها. شو هالاحراج هيدا يا لينا؟ انا ما بريد اني اتدخل بشؤون بيتكم. 1000 مرة قلت لك هالحكي، ما بريد. اللي صار صار. شو بتقصدي؟ لازم تعيشي الحياة أكثر. أنا عايشة هون مرتاحة. أنت ما تخافي، انكري وجودي وبس. من 10 سنين ما حكيتها، وهلأ ما إلي نفس اتقاتل معها. إذا ما عملتي هيك ما رح برجع مع اختي الا جثة هند. لينا، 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 أرجوك، أرجوك تكبري عقلك كرمالي أنا، كرمال سمير أخوك يا لينا. إذا رح تخفي وجودي، رح تخفيني. مثل ما بدك. خالتي، أنا وياك رح ننتصر، أنا وأنت رح ننتصر للأبد. يا حبيبتي، يا حبيبتي يا لينا، يا حبيبتي، يا حبيبتي. أيوة أيوة، زكية، زكية افتح الباب بسرعة، هالبنت مش معولة تنتظر، يلا بسرعة. ما كان لازم تطلعي على الجبل لوحدك. ليش؟ أنت بتعرف المكان من زمان؟ بعرفه، كنت زور خالتك من وقت لوقت. ليش يا حضرة الدكتور؟ بداعي الشفقة والمعروف؟ خالتك سيدة جليلة وأنا بحترمها. طبعا أنت بتحب كل اللي أنا بكرههم. يا منى، أنت ما بتكرهي حدا، ولكن بتظلمي، بتظلمي خالتك وأختي لينا وخيي سمير. أوه. طيب بتكرهي كل الناس. مسكينة أنت يا منى، حمل الكراهية تقيل، وأكثر إنسان بيتعذب فيه هو صاحبه. من دخلك اتركني، ما إلي جلادة لمواعظك وتحليلاتك النفسية. أنا زوجك مش طبيبك النفساني. كثير عال، ضلك متذكر هالشي دايما. شايفك بعد ما رجعتي من زيارة خالتك ازدادت كراهيتك إلها. فيني افهم ليش عم تدافع عنها؟ لأنها ضحية، إنسانة حكمت عليها العيلة بالعزلة والنفي طول شبابها. هي اللي حكمت على نفسها. ليش؟ لأنها تزوجت من شاب هو بنظركم وضيع، ما بيليق بمستوى عائلتها وعائلة أبوكي. كريم، ما بريدك تحكي بهالموضوع مرة تانية، أنت ما بتعرف القصة كلها. بودي إني أعرف القصة منك أنت، لكنك دائما بتتهربي من الجواب. أسرار عائلية. معك حق، وأنا زوجك وبعدني غريب عن العائلة. على كل حال قرب الوقت اللي رح تعرف فيه كل اللي بتريد تعرفه عن خالتي وأختي وأمي وخيي والعائلة كلها. على كل حال ما تفتكري إني متشوق. أنت كثير قاسية كثير. وأنت اليوم ما كنتي قاسية مع خالتك؟ بالعكس، بس هيدا خيالك المشاكس اللي بيصور لك هالأمور السوداء. ما رجعتي من عندها بخيبة أمل؟ كنت متأكدة إنهم هيك، متأكدة. مين؟ أختي لينا. عفوا، نسيت الهدف من زيارتك. لكن ليش بدي اروح لهونيك وادخل بيت هالعجوز؟ تصور اني ضليت دق على الباب حوالي 5 دقايق حتى سمعت خطوات الخادمة العجوز تبعيتها يلي مثلها نازلة على درج الخشب. قل ما حدا يطق بابها، خاصة بأيام الشتاء. بالعكس، شافتني وأنا جاي بالسيارة على مهل وعم بوقف قدام الباب، لمحتها من ورا الشباك. طيب استقبلتك على كل حال. لو عرفت أمي بزيارتي إلها. يعني ما غلقت بابها بوجهك مثل ما عملت أمك معها من سنين. اترك أمي على جنب. أنت اللي جبتي سيرتها. طيب قبلتني وقبلتها، هيك بتريد؟ والله إنها كانت كريمة معك. من 10 سنين ما شفتها، لكن لقيتها بعدها مثل ما هي، حلوة معيوبة. 10 سنين مضوا يا منى. تعي يا بنتي تعي، ما شاء الله صبية وحلوة مثل ما تخيلتك تمام. خالتي نجلة، كيف أحوالك؟ الحمد لله. تعي يا بنتي تعي على حدي. أيام زمان يا حبيبتي. صحيح، مضي زمن طويل ما شفنا بعض، لكن انت والحمد لله بعدك مثل ما انت، حلوة وصبية. حلوة؟ لا تبالغي يا منى، الشباب إلك ولأختك. بعدك صبية أكثر من أمي. أمي صارت ختيارة ومريضة، لو بتشوفيها بهالأيام ما بتعرفيها. هموم الحياة بتتعب المرأة بسرعة، خاصة إذا كانت ست لبيت كبير وأم لأولاد الشياطين مثلكم. بعدك محتفظة بروحك المرحة. هذا إذا لقيت حدا بادله النكتة والضحك. حلو كتير المنظر من هون يا خالتي. تعودت على المنظر من 30 سنة، ما بشوف غيره. خالتي، شفتي شي لينا بالمدة الأخيرة؟ لينا؟ لا، من أشهر ما شفتها. ليش خير؟ ما بريد ازعجك بقصص العيلة، بس لا احكي شو قصتك، شغلتي افكاري. ما بعرف اذا كان بيسوى اسألك بعد مرة. عن شو؟ انت متأكدة انك ما شفتي لينا بالمدة الأخيرة؟ طبعا يا منى. يعني ما بتعتقدي بتكون اجت وطلعت لغرفتها الفوقانية واعتصمت فوق مثل ما كان إلها بالعادة تعمل لما كانت صغيرة وتهرب من البيت؟ لو اجت كان لابد اني اعرف. زكية كانت خبرتني، وزكية صار لها عمر عندي ومش ممكن تخفي عني شيء، خاصة مثل الموضوع. شيء وين ممكن تختفي لينا إذا؟ تختفي؟ نعم، صار لها 4 أيام تاركة بيت جوزها. تركت بيت زوجها من دون ما تخبروا بمكانها؟ نعم، ونحن عم نحاول نلاقيها قبل ما العيلة تاخد خبر وتنتشر الفضيحة بالبلد. أنا ما بعرف إذا بقدر ساعدكم، بس خسارة هالبنت رح بتروح مستقبلها. خالتي أرجوكي تساعديني بس هالمرة. ما بتعرفي شي عن مكان لينا؟ منين بدي أعرف وأنا لا بروح ولا بجي، بس عم بحس معكم بالكارثة. اسمعي اسمعي يا خالتي، يمكن كنتي مظلومة، يمكن كان البعض منا مسؤول عن ظلمك، لكن بالطبع انت ما بتتمني انه مستقبل العائلة كلها ينهار ينهدم. شي غريب والله، من 30 سنة ما بسمع إلا هالكلمة، تدمير مستقبل العائلة. أرجوكي أرجوكي، أنا سجينة هالبيت وهالغرفة بالذات من 30 سنة حتى أمنع تدمير مستقبل العائلة. مستقبل العائلة. نعم نعم يا ست نجلة، مرة تانية بيصير مستقبل العيلة كلها بين ايديكي. ما بريد اسمع الكلام، ما عاد تطيقوا، فهمتي؟ يعني بتريدي انه ينتهي الامر بلينا بغرفة مثل هالغرفة، بس مش ببيت محترم طبعا، بس بمصح، بمصح للامراض العقلية؟ لينا بتشبهني، لكن مش رح بتجن، مش رح بتجن، سمعتي؟ لينا ذكية، خيالية، بتحب الحياة، خلوها تعيش حياتها. نحن كلنا بنحبها مثل ما بتعرفي. بالعكس، كلكم بتحسدوها، كلكم بتغاروا منها. ليش؟ لأنها بتحب تعيش، تعيش. ونحن ما بنحب نعيش؟ لا، انتو تحف محفوظة بعلب من حرير غالي ناعم، بس بارد وميت بنفس الوقت. مش رح خلي العجوز تفرض نفسها علينا مرة تانية. شو نويتي تعملي؟ لينا متخبية عندها، حسيت بوجودها بالغرفة اللي استقبلتني فيها الست نجلة. الست نجلة؟ خالتي يا عزيزي، نحن هيك بنسميها. انتو تقصدي امك بصورة خاصة، لكن ليش عم تصري على وجود اختك عندها؟ لاني حسيت بوجودها بكل زاوية من زوايا بيت خالتها. لينا موجودة هونيك، مش بأي مكان تاني. لوين؟ ضيعت المحاضرة بالجامعة، على الأقل أروح على العيادة. كريم، كريم، أنت الوحيد اللي بتقدر ترجع لينا على بيتها. وأخيراً ما بقي غيري، لأنها بتوثق فيك وأكثر من هيك كمان. على العكس. كيف؟ صحيح، كيف؟ مش مضطرين هلا نعيد الحكاية من أولها. سمحت لك بجلسات نفسية بالمدة الأخيرة مثل ما قلت. أختك عملت هيك يا عزيزتي لتمتحن نفسها، وهلا اسمحي لي روح. كيف بدك تتركني وأنا بهالحالة؟ على كل حال مضطر على العيادة. لو في شي مريض كانت بعتت وراك المرضى. لابد اني اروح على العيادة لراجع بعض التقارير، بكره عندي 5 جلسات ورا بعض. ليكون فكرك تروح تقابلها بدون ما تعطيني خبر. روح قابل مين؟ لينا يا عزيزي. وين؟ هون ببيروت او بالجبل ببيت خالتها، مين بيعرف؟ مجنونة. بعرف انك عم بتشوفها، بعرف عم بتشوفها دايما، لكن هالحالة مش رح بتدوم، مش رح بتدوم. ماما مساء الخير. لا لا ما تأخرت عليك. كيف الوالد؟ بعده تعبان؟ طيب ما تخبري شي عن موضوع لينا. لا أرجوك يا ماما ما تحكي له شي عن موضوع اختفائها. نعم نعم اسمعي، لينا موجودة عند أختك، متأكدة. بيظهر انه الست نجلة ما عادت منعزلة عنا. لازم تتصرفي بسرعة. بشوفك بكرة. انت مين؟ انور، شو يلي جيبك؟ هيك بتدخل وبتظهر بدون ما تنبهني لوجودك؟ سمعتك عم تقولي انه لينا عند خالتها. يمكن، مش يمكن، هيك سمعتك من شوي عم تقولي. تعا يا أنور خلينا نقعد ونتحدث. شو بك؟ منى شو عم تنتظري مني؟ لا يا أنور ما تروح لعندها. منى انت عم تمنعيني اشوف زوجتي. بس من يوم ورايح مش رح اسمح لك ابدا تتدخلي بشؤوني الخاصة. أنور، بحياتي ما شفتك عنيف مثل اليوم. منى، انت عم تخبي عني لينا. أنور، خبرني ليش ما بتاخذ لك شي فرصة؟ بقصد فرصة زوجية لكم يوم. بعدني منتظر الرد على سؤالي. انت عم تخفي عني لينا، كلكم متآمرين على اخفائها. يا عزيزي أنور، لسه لهلأ ما حسيت انه لينا عم تهرب منك؟ انت عم تهرب من بيتك انت، مش من بيتي انا. ما تحزن يا عزيزي أنور، لينا ما تعودت انها تقدر الرجال الحقيقيين، ما تعودت لانها طفلة، والطفلة بتحب تعيش على هواها. لينا ما بتحب الأسر، ما بتحب تعيش ببيت واحد ومع رجال واحد. بس أنا ما فرضت على لينا الأسر أبدا، ولا السجن في بيتي. على كل حال ما كانت حرة كفاية ببيتك. لينا بتفتش عن الخيال، وأنت بالنسبة إلها رجل من الواقع، رجل من لحم ودم، وبتخاف منك. كان في اتفاق بيناتنا بس ناقص، انت كنت البديل. منى، ما بحب اسمع الحديث ابدا. هيك بتهرب؟ تهرب يا رجل الواقع من الواقع، يا رجل الحسابات، يا مدير البنك الشهير. يمكن ما قدرت افهمها منيح. بالعكس بالعكس يا أنور، هي ما فهمتها. جو لا يطاق، نشف ريقي يا منى، اعطيني شي تأشرب ارجوك. رح اجيب لك شي ينعشك، ولا تعال تعال يا أنور، تعال اقعد. منى، شو قصتك؟ انتظرت هاللحظة من زمان يا أنور. أنور، شو بك يا أنور؟ أنور! كريم، الو، صوتك واطي. كريم، لازم تمنع انور، ما تخليه يطلع على الجبل. شو القصة يا منى؟ ليش عم يرتجف صوتك؟ أنا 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 رح بنهار يا كريم، حاسة كربيجة. تلدعني. الحقني يا كريم أرجوك. بعد ما فهمت شيء، قلتي إنه أنور طلع على الجبل، لوين؟ أنور راح يا كريم، بعد ما فهمتني. راح لوين؟ راح يا كريم، بعد ما فهمت راح يجيب لينا، عرف مطرحها، راح يرجعها على البيت، راح يرجعها على البيت. الو منى، الو. طيب يا سامية، وين وصلنا؟ ما عاد أذكر. وانت يا دكتور؟ تليفوني بيزعج. على كل حال كنت عم تقولي كنت عم تقولي انك ما بتحسي بأي مرض نفسي. أنا مش مريضة يا دكتور كريم، قلت لك هيك من أول جلسة. وأنا قلت لك اتركي إلي تقرير أمرك إذا كنت مريضة ولا لا. معك حق. شفت إني ما بتدخل بالشي اللي ما إلي علاقة فيه، لكن أمي دايما بتقول إني بتدخل بشؤون غيري. أنت يا سامية ما عندك هموم، مشان هيك بتفتشي على هموم غيرك، بتوقعي حالك بمشاكل وبتزجي نفسك بمآزق غريبة عجيبة. مسكينة أمي، بتظن إنها بتعرف كل شي عني، بتعتقد إني لازم أكون أسعد البنات. أنت يا بنتي متوفر عندك الجاه والمال والجمال والمركز واسم أبوكي ومركز العائلة بالبلد، شو اللي مضايقك؟ لكن أنا مش مريضة ولا بشكي من شيء، ولكن أمي قالت لي راجع أستاذك بالجامعة، مش هو الطبيب النفسي الشهير بالبلد؟ أمي بتعتقد يا دكتور إنك قادر على اكتشاف مرضي، قولك هيك. طيب أنت طلبت مني إني أفشي لك أسراري، أنا ما عندي أسرار للأسف، بشكي من قلة أسراري، بينما أمي بتأكد إني بملك كل شيء. شو هيدا يا دكتور؟ ما علمتنا بالصف إنه في مرض اسمه اللا شيء؟ أنا لا شيء. أنت يا لينا ما عم تساعديني على معرفة نفسك. لكن أنا يا دكتور ما اسمي لينا. عفوا بقصد يا سامية، أنا غلطت بالأسماء. كل طبيب وكل أستاذ بيغلط باسم تلامذته ومرضاه. باستمرار يا دكتور كريم بتنسى اسمي وبتذكر اسم لينا. اجى دورك هلا لتاخدي محلي وتحللي نفسي. كل هالنشاط المفاجئ لتطلعي منديلك؟ كنت بقدر اقدم لك محرمة ورد. كنت عارفة طيب اني مش رح بقدر حل محل لينا عندك. سامية، قلت لك مجرد غلط بالاسماء. غلط بالاسماء والوجوه والاجسام والارواح. المبالغة هي مشكلتك يا سامية. من سنة انت عم بتحاول تغير لي شخصيتي وتخليني احس اني غير نفسي. شو العمل يا عزيزتي؟ كلكم تشبهوا بعض. أنا ما بشبه حدا إلا نفسي، ولا بشبه مثلك الأعلى بشي، خصوصا لينا. بجوز بجوز ما يكون فيه تشابه مباشر، إنما في تشابه بالظروف. كيف؟ أنت ولينا والآلاف من فتيات هالجيل مشكلتكم واحدة، أزمة فراغ هائل وسط السراب، الفقر الذاتي وسط الغنى الفاحش بالمظاهر. لكن أنا عم ببحث عن حياتي، حياتي تكون ملكي أنا وحدي وبس. ليش يا سامية؟ مش لأنه أنت وكل فتاة مترفة مثلك بدها شيء خاص فيها، شيء ما بينجلب بالمال، بالمظاهر، بالمودة، الشاليهات على البحر والجبل، سيارات السبور، سهر ستيريوهات، وعشاق كل يوم مع كل رقصة جديدة. صار عمري 20 سنة بعد ما عشت حياتي، ومع ذلك انت ضجرانة، كأنك ختيار عم ترجعي من الكبر للشباب، عم تمضي عمرك بصورة عكسية. ولينا، لينا كانت هيك كمان؟ لا. إذن ليش كل ما بتشوفني بتتذكر لينا؟ سامية، ألو. هيدي هي الأزمة، لما بتشوفني شعورك نحوي بذكرك بشعورك نحو لينا. شو القصة يا منى؟ شو صاير لك الليلة؟ لا لا، ما طلعت على الجبل. شو هالحكي البلا طعمة؟ منى قلت لك بطل شرب ليلة وحدة وحاج خيالات وأوهام. طيب وشو صار يعني لو طلع أنور لعند خالتك؟ حتى لو لقى لينا هونيك ورجع معها. أوه. طيب طيب، شو عم تقولي؟ سامي، ما خلصت الجلسة بعد. الجلسة مع الطبيب أو مع اثنين سوا. أنا ضجرانة، رح تلفنك بكرة. لا يا سامية، عفوا بقصد يا منى، ما تتصرفي بسرعة. منى ما بيسوى تسوقي السيارة وانت بهالحالة، خاصة بهالليل والدنيا شتي. منى بوعدك اني رح اروح. سامية لحظة ارجوكي، قلت لك بوعدك. يا أنور، أنا ما خفيت عنك شيء من يوم اللي تزوجت لينا، وإلي بالعادة جاوبك عن كل شيء بيشغل لك بالك. صحيح يا خالتي، أنا بعتبرك صديقة وفية لي، بعتبرك أم تانية. أنا محبتي للينا جعلتني أكون صديقة لكل يلي بتحبه لينا. بتحب؟ لينا بتحبك يا أنور، وصدقني إذا قلت لك إنها ما بتوثق بحدا غيرك، أنت وحدك. مشان هيك يا ترى هربت مني مرة تانية يا خالتي؟ لينا ما هربت لا منك ولا من حدا. أنت ما بتعرف أطباع لينا بعد. مزبوط، كل يوم عن يوم بزداد حيرة من تصرفات لينا، بالرغم من انه قلنا 4 سنوات متزوجين. انت صبرت وما ندمت مرة. مش قادر احتمل غيابها ابدا. انا محتاج الها يا خالتي، محتاج الها. الحق معك يا أنور، ولو وصلت قبل بساعة كنت التقيت فيها. خالتي، انت متأكدة انها تركت هالبيت؟ مش مصدقني. إذا ما رجعت معها الليلة، إذا ما التقيت فيها، ما بعرف شو رح يصير يا خالتي. لازم شوفها، لازم. خفف عنك يا أنور، خفف عنك. المشكلة إن ما بتسأل عني أبدا، ما بيهمها شو سببت لي من آلام، من إحراج تجاه الناس. مش هم، وبوعدك إذا رجعت لهون. المرة الماضية لما هربت من البيت كادت إنها تسبب لي بفضيحة وتهدد مستقبلي. بكرة كل الناس رح يقولوا زوجة مدير البنك هربت من بيتها مرتين. لا لا لا، ما حدا رح يعرف بالقصة. في ناس كتير يا خالتي رح يتبرعوا لحالهم انه ينشروا الخبر بالبلد كله من بكرة الصبح. مثل مين؟ لا انت كيف جيت لهون من دون؟ ما عليك يا خالي، وصلت كانت الصانعة عم تسكر باب الجنينة، طلعت مباشرة للغرفة وسبقت الصانعة. كريم، شو القصة؟ أولا مساء الخير، ثانيا سامحيني يا خالي، أنت أطيب الخالق. شكرا. شو هالحال؟ بعيش أشهر ما بشوف حدا، وبعدين هيك فجأة بيصبح العالم كله بغرفتي. لقيت لينا هون؟ انت كمان عم بتدور على لينا؟ خالتي، لازم نلاقي لينا بأسرع وقت ممكن، وإلا تعرضنا لمشكلة. يا إلهي، شو اللي صاير لنا كلنا؟ منى مش مبسوطة. زارتني اليوم الصبح. لينا كانت هون؟ نعم، وأصرت على إنكار وجوده. وهددتني بأنها رح ترمي نفسها من هالشرفة إذا أنا خبرت أختها عن وجودها. منيح اللي عملت لينا هيك. شو عم تقول يا كريم؟ بقصد منى مش ممكن ترجع لينا بالقوة لبيتها حتى لو لقيتها هون. صحيح، ما حدا بيقدر يجبر لينا تعمل شيء هي ما بتريده. أنا عندي فكرة، نحن كل ما دورنا على لينا بهالطريقة كل ما ازداد خوفها وقلقها، وكل ما ازدادت رغبة في الاختفاء. دكتور كريم، المرة الماضية لما اختفت من البيت رجعت من تلقاء نفسها. لا، بعد مرور 10 أيام متواصلة يا خالتي. وهالمرة كمان رح ترجع من تلقاء نفسها. لا، هالمرة لينا مغيرة، عندها رغبات بنفسها بتخوفني. أنا خايفة إنها تقدم على أي عمل طايش. هيدا اللي مخوفني كمان يا خالتي. أنور، أنور، أنا بقترح أنك تخولني إلي وحدي مهمة البحث عن لينا والعثور عليها. كريم، ليش فكرك تفتش عن لينا وحدك؟ لازم لينا تحس إنه هروبها مش مشكل إلنا، إنما هي دائما قضية خاصة فيها وحدها. ما فهمت بعد يا كريم. ممكن تفهم المسألة لما بترجع لينا لبيتك. اسمع من الدكتور كريم يا أنور، هو أخبر بأحوال لينا منا. دكتور كريم، أنت كنت تعالج لينا، ليش ما أنذرتنا بأنها مريضة لهالدرجة؟ مريضة؟ مريضة بشو؟ لا يا خالي لا. يعني رح ترجع تدخل المستشفى مرة تانية؟ لا شك بأنها كانت قريبة من الوقوع بأزمة فقدان الذاكرة. يا ربي شو هالمصيبة؟ حسرتي دكتور كريم، أنا اللي خليتها ترجع لوحدها. دكتور كريم، فيك تقلي بصراحة، أنت خليت لينا تعتقد بأنه أنت لازم تدخلها المصح حتى لجأت للهرب؟ مش هيك بالضبط. يعني هالمرة أنت المسؤول عن هربها.